كاتالوج. كاتالوج. واتساب. هو الكاتالوج في واتساب. تقدر تبيع بزاف بلا ما تخدم الناس ولا جوج الناس كيجاوبوا غير على واتساب وتيشوفوا واش كاين et cetera et cetera. CRM اللي كيستعملوه الشركات الكبار. حنايا شدينا هذوك les standards وضفنا عليهم واحد الذكاء اصطناعي، لكن راه ça sert à rien automatiser لا automatiser كلشي، تقدر تريب الحفله. حتى كيعيط لك واحد السيد ما عرفتيش النمرة شكون هي، donc خصك تجاوب واش كاين انت في الدار، صيفط لي ال localisation. كيكثروا عليك الدراري وكتبدا تقيد هذا ال livreur 1 2 3. مع داشي انت هي اللي كتنظم فوقاش بغيتي la livraison تجيك. ال case study ديالنا اليوم هو داشي. هي زعما بعجاله الفكرة ديالها هو واحد المنصة ولا واحد ال plateforme اللي كتعاون المقاولين ولا الشركات باش يتواصلوا مع les clients ديالهم، مع الزبناء ديالهم à travers واتساب. الفكرة بدات من ان واتساب هو المنصة اللي كلشي كيستعملها دابا، وكيستعملوها بطريقة اللي هي زعما informelle ولا غير رسمية باش يتواصلوا مع باش يشري شي حاجه، باش يبيع شي حاجة et cetera، باش يدير la livraison، باش هذا. donc حنايا الفكرة جات باش اننا نديروا واحد ال processus اللي هو يا غيسهل على المقاوله. donc غتبان ليها plateforme كاملة متكاملة اللي كتخدم من الكاتالوج ديالها et cetera. كيبيع ال client، le client تيشري، تيجيري automatiquement كاع les interactions اللي مع ال client ديالو حتى ال paiement كلشي. donc كاع la transaction ديال البيع والشراء. يعني واش دابا هاد المقاولات واش حنا في ال domaine ديال ال e-commerce ولا ما زعما quel que soit le domaine ديال هاد المقاولات؟ هو يا ال target ديال داشي هو يا plus e-commerce وال retail، ال retail بصفة عامه، ال retail اللي تيخدموا على la vente en ligne et cetera. OK، فال retail نحاول نعرفوه شوية لان عارف ال audience ما عرفناش les niveaux اللي كاينين في ال retail، ما عرفتش شنو بالعربية ولا. ال retail هو التقسيط، اي حاجة تتباع اي حاجة تتباع الزبون النهائي، الحوايج اللي تنشريهم من ال retail، les lunettes، اي حاجه، هادشي كامل. ال retail هو العكس ديال غيكون ديال ال gros، هو العكس ديال ال distribution. كاين les distributeurs، كاين الجملة وكاين التقسيط. كيكون بعدا soit هذاك اللي كيصنع يعني المعمل ولا هذا، ومن بعد كيكونوا les distributeurs ديالو، وعاد ال retailer هو ال magasin مثلا. كنمشيو لشي محل كنشري شي حاجة، وكاع consumer ولا مستهلك، هذاك هو ال retail. ف effectivement نتوما قلتي لي كتارجيتيو ال retail وال e-commerce. OK، فداشي هي من نحاول نفهم، خوني على قد عقلي. وراه هذا هو التمرين. نحاول باش نتكلخ اليوم باش نهبطوا للصفر ونحاول نفهموا حنايا ال concept. OK، فانا مثلا retailer، ناخذ حنا شي حاجة ناخذ شي مثال basique، ما ناخذ قلتي e-commerce ولا ماشي e-commerce ياك؟ ماشي مشكل، كيف ما كان. ناخذ المثال اللي ماشي هو ال e-commerce باش يكونوا wide في هاد الناس اللي غيفهمونا. انا كندير prêt-à-porter مثلا، كنتقدم عند un grossiste قويميجات سراول وداك الشيء، عندي magasin ديالي. كيفاش غادي يمكن لي نستافد من الخدمة ديال داش؟ ما كاين ما سهل منها، تدخل لواحد ال site ديالنا dashipay.com، تانسكريفا. OK، يكون عندك واحد ال login mot de passe tout simplement. فهذاك ال login mot de passe كتدخل كتلقى المنصة كامله. في هذيك المنصة شنو فيها؟ فيها كيفاش نتايا خص يكون عندك واحد النمره، هذيك النمرة هي اللي غيكون فيها ديال واتساب، هي اللي غيكون بحال قلتي نتايا هذيك هي la vitrine ديالك ديال واتساب. OK، النمرة ديال التليفون يعني؟ النمرة عادية، النمرة عادية شريتيها من عند opérateur، اللي غتقول هاد النمرة هي اللي غيتواصلوا معايا فيها الزبناء اللي باغي نبيع ليهم. اي، باش ما نخلطش مع النمرة ديالي اللي. المهم هذيك تكون النمرة ديالك ماشي المهم مشكل. النمرة تكون dedicated الخدمة ديالي في واتساب داش. Business. خاص واحد le numéro. Voilà، هذيك هو ال entry point. هذيك واتساب Business. واخا. غيكون عندك الكاتالوج ديالك، donc كيكون كاع الكاتالوج ديالك، ها كل article الثمن ديالو et cetera. حنايا تنشدوه تندخلوه الواتساب، وفي هذاك النمرة ديالك، donc كيجي اي واحد مثلا دخل عندك المحل، درتي شي اشهار في انترنت et cetera، تيقدر يدخل نيشان، soit بال QR code، soit دخل النمرة في واتساب نيشان. Une fois تيدخل النمرة ديالك، كيجاوبوا automatiquement، تيقول له شنو بغيتي، بحال كيدوي معاه واحد الذكاء اصطناعي، كيمشي معاه من الاول: شنو بغيتي، شنو هما الحوايج اللي باغي تشري، واش عندك شي سؤال، كيفاش نقدروا نعاونوك et cetera. Donc هو الا بغى يشوف، انت مثلا هو مول هذاك المحل، انايا الزبون ديالك، غندخل الواتساب، غنبغي نشوف مثلا كاع الحوايج اللي كتبيع نتايا، donc غنمشي بحال كاتالوج. كاتالوج. في واتساب. هو الكاتالوج في واتساب. Donc غندخل، غنبقى نشوف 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 et cetera. Donc عجبني شي مثلا شي قميجه ولا شي حاجه، عجبتني ديك القميجه، غنكليكي عليها. Donc une fois غنكليكي عليها، غيقول لي واش vraiment كونفيرميتي، واش vraiment هو هذا اللي بغيتي. غنعزل مثلا la taille ديالي اللي بغيت et cetera، غيشوف واش عنده هذيك la taille ولا ما كايناش في هذاك المحل et cetera. Donc une fois صافي عزلتها، عجبني اللون، عجبني la taille، عجبني كلشي، donc غادي نختارها. واخا. Donc une fois اختاريتها، من بعد واحد شوية donc كترجع لي la confirmation. غتكومونديها بحال غتكومونديها في واتساب. هي la commande في واتساب exactement. OK، يعني ما نحتاجش un site web في هذا الحال، هذا ال case هذا، انا عندي محل ماشي ديالي. بالضرورة ما عندكش. ما ندخلش في داكشي ديال ندير web shop ولا ال site هذا. ويب. نبقى خدام بواتساب. ال site web ديالك هو واتساب. OK، وهذا تيعني اننا حنا قلنا بما ان الناس كلهم كيستعملوا واتساب، علاش اللي ما نديروش حنا البيع عن طريق واتساب؟ هادشي دابا اصلا البيع عن طريق واتساب راه كيدار بطريقة غير مباشره. متفق معك، ايه، كاين الناس كدوي غير بال texte، يقول له واخا انا غنجاوبك، وهذا الشيء manuel. Donc حنايا بحال درنا une plateforme اللي كتقاد هذا الشيء بواحد الطريقة اوتوماتيكيه، باش مثلا انت اللي عندك محل ديال الحوايج تقدر تبيع بزاف بلا ما ماشي نتايا ولا بلا ما تخدم الناس ولا جوج الناس كيجاوبوا غير على واتساب وتيشوفوا واش كاين et cetera et cetera. يعني كاين واحد ال automation، automatisation، يمكن بحال chatbot واقيلا راه يعني. كاين chatbot. كاين شوية ديال الذكاء الاصطناعي، c'est l'intelligence artificielle، AI. و finalement كما قلتي، خدمة ديال جوج ولا ثلاثة الناس غتقدر تautomatiserها، ويقدر يكون حتى real time، يعني في الليل ما عرفتش شي واحد ناضي وهذا هو الله يفجر مع هذا هو سالا بغى يكوموندي غيكوموندي، وكاين الكاتالوج. انا كنحاول نشوف دابا la valeur ajoutée ديال هادشي اللي درتي كمستهلك، و je pense، والله اعلم، فهمتي، كنحاول نشوفها من جهة كمستهلك، هو الناس déjà كيبيعوا بواتساب. OK، اذا دزت واتساب داشي بحال غتكون واحد la confiance و غيكون داكشي حسن، لان واتساب des fois وكتوقع كيطلعوا لي des ads ولا شي اشهارات ولا فيسبوك ولا ما عرفت فين، ملي كتكليكي كيخرج لك واتساب نمره وصافي، وكتهضر معاه، السلام، ما عرفناه شكون هو ولا شكون هي، كتكوموندي، كتقمر وكتجيك السلعه، كتشوف عجباتك هذاك et cetera. Je pense مع داشي، الا هذاك le moment اللي غنكليكي غيخرج un catalogue، غنشوف داكشي automatisé، غنحس بالراحه، غنقول bon quand même راه j'ai affaire à واحد ال commerçant محترم ولا شركة محترمه، لانهم عندهم un catalogue وداكشي automatisé وغاديين معايا دقه دقه، ف ça va me mettre en confiance je pense. انا شفت هذه في parmi les valeurs، والله اعلم، زعما على حسب هادشي اللي شرحتي ليا، الا دخلت ولقيت داكشي automatisé وكيسولوا، غاديين معايا دقه دقه في الاسئلة و des choses automatisées، je pense كتقول راه كاينه شي شركه، كاين un business داخل نقدر نزال. هو الهدف شنو هو؟ Effectivement كيف قلتي انت، الهدف هو نشدو هذاك اللي كيف تنقولوا حنا logiciel بالنسبة للشركات الكبار. شديناه، قاديناه processus، حطيناه processus مزيان. هاد ال partie اللي دوينا عليها راه غير في الاول. راه مازال processus كامل من بعد ديال la livraison، كيفاش كي partager معاه la localisation، كيفاش تيقول ليه فوقاش بغيتي تجيك la livraison، كيفاش تي confirmer معاه، كيفاش في الاخر كيخلص في واتساب، كيفاش من بعد تيقول لك كي جاك ال produit، واش قيستي القميجه، واش مزيانه، واش فيها شي défaut et cetera. وكيفاش من بعد عاوتاني يبقى كيف تنقولوا حنايا ي fidéliser le client، اللي هو يا CRM اللي كيستعملوه الشركات الكبار. حنايا شدينا هذوك les standards وضفنا عليهم واحد الذكاء الاصطناعي وحطيناه بالنسبة لل middle enterprise. واخا، قلتي واحد الحاجه، CRM، customer relationship management، فهي يعني العلاقة مع العميل. تقريبا، ياك؟ customer relation management، يعني اليوم داشي انا ك commerçant نقدر نستعملو ك CRM. راه هو un CRM، حيت هو تيخرج لك من الجهة ديالك انت ك entreprise، كيخرج لك ال dashboard، شحال بعتي، شنو هما المبيعات ديالك اللي طالعين مزيان، شكون هو l'article اللي كيتمشى مزيان، شكون هما الزبائن ديالك اللي هما وفيين et cetera et cetera. واخا، alors قلتي كيدير بزاف د الحوايج. دابا بدينا بال order، كيفاش كت commander وكتهضر et cetera. يعني قلتي بحال كت couvrir ce qu'on appelle في ال business ال end to end، من الاول حتى الاخر، من la commande حتى satisfaction، نقول شريتي وخلصتي. خدمة ما بعد البيع. ما بعد البيع، ما بعد البيع، صافي، لا service après-vente. OK، هضرتي شوية على la livraison. شنو الدور اللي كتلعب داشي في هذا ال processus ديال livraison، اللي هو التسليم، ياك؟ اه. شنو؟ تسليم البضائع. حنايا غير كنعطيو هذا المنصه اللي هي ديما على واتساب، donc كتاخذ المعلومات ديال التسليم من عند الزبون النهائي وتعطيه السيد. donc السيد لا كان هو اللي عنده les livreurs ديالو، donc غيعطيهم هذوك المعلومات donc باش يوصلوا. لكن كيتعامل مع شركة ديال التسليم، غيعطيهم المعلومات هو اللي هي l'adresse وفوقاش غيجي le livreur و et cetera. يعني هنا عاوتاني ما غاديش نحتاج شي منصة اخرى. bon OK، نقدر نكون كنخدم مع منصات، حيت عارفين كاينين بزاف المنصات ديال la livraison، شركات ديال لا، حنا ما تنديروش la livraison، voilà. الا فهمتك مزيان، لا، حنا ماشي لا، حنا غير تنظيم هذيك. حنا فين ما كاين التواصل مع الزبون كاين داشي. تتقول له بحال دابا انت شحال من مرة كت livrer شي حاجه، حتى كيعيط لك واحد السيد، ما عرفتيش النمرة شكون هي، donc خصك تجاوب: oui، راه commandيتي من عنا واحد القميجه هذا. انا client زعما؟ اه، انت client، سمح لي. Oui، اتفق. واش كاين انت في الدار؟ alors كنت تقدر تكون في الخدمه، تقدر تكون ما ناويش انا غتجيك اليوم. غالب الاحيان هادشي كيوقع. مع داشي انت هي اللي كتنظم فوقاش بغيتي la livraison تجيك، donc في واتساب. بلاتي بلاتي بلاتي، قلق. انا client، ياك؟ donc غنشري من عند واحد ال retailer في واتساب. هذيك ال retailer عنده داشي، يعني دخلت، بقاو كيعطوني كاتالوج، شريت مسائل، commandيت. في هذاك الشيء نيت انا غادي نختار داك le صافي، من بعد. créneau فين بغيت نتليفرا. OK، يعني هاد الساعة راني عارف داشي وعارف شكون غيتصل بيا plus ou moins، يعني ما غيوقعش ليا داك ال plan اللي كيوقع. انا نقول لك نحاول نديرو واحد ال case parallèle باش نشوفوا القيمة المضافة ديالكم. OK، في ال e-commerce اللي ما فيهش داشي، غادي نقولوا انا ك e-commerçant، لاني bon درت شوية ديال ال e-commerce فعارف شوية هاد ال processus. عندي ال store ديالي، كي commandيو من عندي الناس، كيطلعوا لي les commandes، وخدام مع شركة ديال التسليم او شركات على حساب. جاتني واحد commande ديال واحد السيدة ساكنة في هاد الدار الفلانيه. OK، نعيط لل livreur ولا الشركة ديال التسليم، كنقاد معاهم مسائل داكشي في ال système. à un moment donné السلعة كتكون عند واحد ال livreur، داك ال livreur كيشد الموتور ديالو ولا الطوموبيله، غادي livrer، كيبدا يتصل بال client. donc هنا واقيلا فين كاين pain point. كيعيط لهذاك ال client، ال client ما عرفوش شكون هو. المهم كيوقعوا مشاكل، ما كيتفاهموش، علاش معيط عليا دابا؟ ما قلت لك انايا ما مساليش. ولا تيقول له انا ما كاينش. des choses اللي هي هو يكون ما يكونش في الدار. اي. ولا في خدمة ولا في سميتو في réunion، وهذا ما قدرش يجاوبو et cetera. هادشي اللي كيوقع. فهنا Dashy جات باش هي تاخذ بحال قلتي en charge هذيك la communication، ياك؟ Voilà، غير ديما في واتساب. Donc une fois كتجيه la confirmation ديال هذيك الحاجة اللي بغا يشري، يقدر تكون une confirmation humaine من عند السيد. Donc هو يقدر قبل ما يلونسي et cetera يبغي يتاكد على ان هذاك الزبون واحد الزبون اللي هو معقول وماشي غير شي واحد كيتفلى ولا شي حاجه. Donc يقدر يكونفيرمي une confirmation humaine. Donc une fois تكونفيرمي. اسمح لي، هاد ال confirmation اللي غيدير هذاك مع ال client هذه ما حتى علاقة ب Dashy. ما عندهاش علاقه، OK، نخرج من Dashy. OK. تليفون عادي هذاك. واخ. Donc une fois هذا غير بحال قلتي، حيت عاوتاني startup ولا شي حاجه، effectivement نقدروا اوتوماتيزي، ولكن راه ça sert à rien اوتوماتيزي لا اوتوماتيزي كلشي، تقدر تريب الحفله. Donc ديما حنايا كنعطيو الحل فين كاين المشكل، وشي حوايج اللي déjà كاينين خص يبقى l'humain، ضروري ضروري العضو البشري باش يكون هذاك التواصل في شي بلايص مهمه، بحال هنايا la confirmation humaine et cetera. من بعد donc كاين تسليم. Donc هذاك التسليم، انا كزبون نهائي غادي نبارطاجي la localisation فين بغيت نتسلم من واتساب. ما كاينش بلا هذاك القضية ديال نكتب l'adresse وديك l'adresse ما عرفتهاش فين جات، وانا غنقرا l'adresse وديك l'adresse ماشي هذا، وخص تا واخا كنعمر l'adresse وكلشي كيجيني le livreur تيقول لي وصيفط لي ال localisation. هذه عمرها ما تفهمات ليا، هذا المشكل في المغرب مستحيل. يعني كنعطيو l'adresse، كنعطيو كل شيء، وال livreur ولا بدا يعيط عليك فين صيفط لي ال localisation، كيقتلوا عليك الدراري وكتقيد هذا ال livreur 1 2 3. يعني هذا pain point بالنسبة لي انا، ما هادشي بزاف. واش دابا هذا مشكل زعما اللي الثقافة ديالنا المغربية كتقول شكون اللي ما دايرش خدمته؟ واش ال livreur اللي ما دايرش خدمته ولا هذيك الشركة اللي عطات ال livreur هي اللي ما عطاتوش المعلومه؟ ما عرفتش انا où est-ce que ça coince. لا لا، ماشي قضية شي واحد ما دارش خدمته، c'est juste هذاك ال processus اللي دار ماشي مطابق للواقع، الارض الواقع. هذاك الشيء علاش ديما تيخرجوا تيقول لك ها كيفاش خصها دار، ولكن هذيك كيفاش كدار puisque ما كتاخذش بعين الاعتبار المشاكل ديال الواقع، حيت هذيك l'adresse تقدر تكتبها في جوجل ولا في Waze ولا في شي حاجه، ما تعطيكش حتى شي حاجه، ما كتعطيكش العنوان بالضبط. OK. هذاك الشيء اش كيخليه هو انت حط راسك مثلا في بلاصة ديك ال livreur، عطاتك واحد العنوان، داك العنوان ما فهمتيش، donc راه t'es obligé باش دير خدمتك خصك تعيط على ال client وتقول له صيفط لي هذيك la livraison par واتساب. Donc هذاك ال processus اللي حاولنا حنايا ناميليوريو بان ال client هو اللي يصيفط la localisation، pardon، ديال فين بغى يتسلم ويقول حتى فين بغى فوقاش بغى يتوصل بها في الدار ديالو. OK، ال time slot. Donc انايا كزبون اللي كنختار زعما على اتساع مثلا. انا راه عارف غدا ما غنكونش في الدار، ما غنقولش لي بغيت غدا، نقول بغيت بعد غدا مثلا ولا. المهم هذا الامر غيبقى ما بين البائع والشاري. هو Dashy كتحاول كتعطيهم بحال اللي قلتي الامكانية باش هذه المعلومة تدوز. دوز ليه ال localisation، ها هي عنده صافي، ما بقاش داك التخربيق ديال فينك ما فينك، وغيقول ليه فوقاش بغيت نتليفر. Donc راهم فاهمين، Dashy a fait en sorte انه يتفاهموا ما بيناتهم. خير من بعد العنصر البشري راه لعلك ترضى تمشي حتى plus l'infini.